يا مساء الفل على أحلى عيلة في الدنيا. وحشتوني جدا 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 من القصة اللي فاتت. يا رب دايما تكونوا بخير وفي أحسن صحة وفي أحسن حال. أنا النهاردة جاي لكم بقصة جميلة جدا، واثقة ومتأكدة إن شاء الله إنها تعجبكم، وده لأنها بقلم الجميلة المبدعة المتألقة الكاتبة ريهام بدوي. وكان يا مكان يا سادة يا كرام، ولا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. وبسم الله وأهلا بيكم في قصتنا الجديدة. بلال بطلنا الفتوة. في الحي الوسيم بشقة وتعب كان نازل تحت العربية بيشتغل فيها وبيصلحها، وفجأة سمع صوت ناعم جدا، صوت عامل زي نسمة الهوا الحلوة، صوت كله رقة. لو سمحت ممكن مساعدة يا اسطى؟ طلع من تحت العربية. صوت الكناريا اللي دخل الورشة عندي ده بتاع مين؟ قام بعضلاته المفتولة اللي جاي عليها الشحم والزيت. وقف وتصنم مكانه أول لما شاف صاحبة الصوت بلبسها الشيك جدا اللي باين عليها واحدة من هوانم جاردن سيتي. بسم الله ما شاء الله، ايه ده؟ هو انت مين لا مؤاخذة وجاية هنا ليه؟ يعني واحدة زيك، اقصد هانم زيك كده، تدب برجليها في ورشة في حارة زي دي؟ أعرفك بنفسي، أنا اسمي حياة النجار، وجاي عشان خاطر عرفت إن حضرتك بتعرف تصلح عربيات كويس أوي، يعني في كذا حد دلني عليك عشان خاطر كده أنا جيت عند حضرتك. كان واقف مبلم فيها وفي ملامحها اللي تخطف قلب أجدعها جدع. بسم الله ما شاء الله، بصراحة اللي دلك عليا ده بني آدم ابن حلال والله، وعمل فيا خير كبير أوي أوي يعني. محسوبك اسمي بلال جونت، بس اسم الحقيقي بلال الحسيني. طب يا بلال ممكن تعرفني هتقدر تساعدني ولا لأ؟ طبعا هساعدك، إيه اللي انت بتقوليه ده انا لو ما ساعدتكيش يبقى خسارة فيا العيشة بقى. معقولة واحدة زيك تيجي تقف عندي وعند ورشتي واقول لها لا مش هساعدك؟ ده انا جيب ظرافها بقى وبلاها شغلانة. ابتسمت بخفة، ابتسامتها خلته واقف مبلم فيها. انا متشكرة جدا لذوق حضرتك. طب هتيجي معايا ولا لا؟ اقصد يعني مش فاضي دلوقتي. طبعا هاجي معاكي، بس اجي فين؟ هو مش المفروض انت جايه الورشه فجايبه العربيه معاكي ولا ايه؟ لا، اصل العربيه دي بتاعت ماما الله يرحمها، وهي مركونه بقالها 10 سنين، وانا بصراحه عايزه اطلعها عشان خاطر يعني اركبها وكده، فمعرفش بقى هل هي بايظه ولا فيها ايه، فجيت لك على طول. خلاص يلا بينا، وانا هعملها لك حتى لو هتاخد وقتي كله، عشان بس نظره الحزن دي ما اشوفهاش في عينك، مش لايقه على الجمال ده كله. طب يلا بينا بقى ولا ايه؟ مشي هما الاتنين وركب معاها في العربية بتاعتها. بعد ما غسل ايده ولبس الجاكيت بتاعه وصلوا عند الفيلا بتاعتها ونزل. بسم الله ما شاء الله، ده ايه الجمال ده كله؟ ده الظاهر كده ان الحلو حلو فعلا. انا بقول برضو واحدة زيك لازم تعيش في مكان حلو زي ده. مش للدرجة دي يعني، بالعكس للدرجة دي واكبر من الدرجة دي كمان. لا مؤاخذة يعني، انت ما بتشوفيش نفسك في المراية ولا ايه؟ بشوف، بس ما بشوفش غير حظ المقندل. المهم خلينا ندخل في المهم. اتفضل معايا عشان اوريك العربية. وراحوا الجراج فعلا ووريت له العربية، هو فضل يبص عليها. وبعد شوية، ايه ليها صرفة ولا لا؟ اكيد ليها صرفة ان شاء الله، بس هتاخد وقت قيمة يعني 3-4 ايام كده عشان تتصلح. خلاص انا معاك في اي حاجة بس تخلصها لي. من عينيا الاتنين يا سينيوريتا. طب هتبدأ امتى؟ من بكرة ان شاء الله. خلاص تمام، اظن ان انت عرفت العنوان اهو، هستناك بكرة ان شاء الله. كان وقتها سرحان وتايه في جمالها، وبعدها تنحنح. ان شاء الله من صباحية ربنا هتلاقيني عندك. مشي وبعدين رجع بصلها من تاني. يا صلاة النبي، انا ما شفتش ستات قبل كده، دول كانوا ضرف باب. مشي وبتمنى اليوم يخلص بسرعة عشان يرجع ويشوفها تاني. وفعلا ما صدق اليوم خلص، وتاني يوم راح عندها شافها وهي بتقرب منه، وعلى وشها الابتسامة اللي زي أسهم الحرب بتدخل على القلب على طول. صباح الخير. ده خير وفرح وبركة لأي حد يصبح بوشك ده. أظن المفروض نبدأ شغل ولا إيه؟ معاك حق. طيب أنا هبدأ بقى أشوف العربية دي عايزة إيه. تمام، ربنا يعينك. أنا هدخل أجيب لك حاجة تشربها، هتعوز حاجة معينة؟ السم من إيدك شربات يا ست هانم. دخلت تجيب له حاجة يشربها وهي قلبها بيدق بسرعة كبيرة قوي بسبب كلامه ليها اللي مش عارفة وبيأثر عليها وعلى مشاعرها ازاي للدرجة دي، وكأنها حابة تسمعه، بس تسمعه منه هو. مستغربة نفسها جدا وكل اللي بيحصل،
بس هي مش في ايديها اي حاجة تعملها غير انها تشوف اخرة ايه ده كله. اما هو فضل يفحص العربية بتركيز، ويا دوب هي جاية من هنا طلع فار من العربية، وهي اول لما شافته اتخضت ورمت اللي في ايديها على الارض وهي عمالة بتصوت الحقوني الحقوني. قرب منها بسرعة وهو بيضحك. اهدي بس اهدي، في ايه مالك خفيفة كده ليه؟ عرشك خفيف قوي. عرش خفيف ازاي يعني؟ ده فار. ما انا عارف انه فار وانا بقولك انه ديناصور. اهدي خلاص مشي. معاك حق، العصير كمان وقع. المهم ان انت كويسة. ايوه خلاص الحمد لله كويسة. هروح اجيب لك بقى عصير تاني. ليه بس تتعبي نفسك؟ مش مهم. لا تعبك راحة يا اسطى بلال. مشيت وفضل واقف فرحان قوي. الاسطى بلال طالعة من بقها وكأنها بتقول لي يا مستر. عدى يومين كان بلال بيروح فيهم الفيلا، وبعد ما كان قايل ان الشغل مش هياخد يومين 3 بدأ يماطل عشان بس يقدر يشوفها كل يوم. كان قاعد في البلكونة بتاعت اوضته وشاف مكالمة منها. اول لما شاف اسمها اللي مسجلها سينيوريتا رد بسرعة وبلهفة: يا مساء الفل والياسمين على ست هانم العصر. اهلا بيك يا اسطى بلال. معلش انا كنت عايزة اسألك بس، هو انت هتخلص العربية امتى؟ والله يعني مش عارف، اصل طلعت عايزة شغل كتير قوي. طب ممكن نكنسل بكرة؟ ايه ليه؟ في ايه اللي حصل؟ مفيش، بس انا مسافرة بكرة ومش عارفة هرجع امتى، بس اول ما هرجع ان شاء الله هكلمك. بلال بحزن حاول يداريه. خلاص تمام، تروحي وترجعي بالسلامة. قفلت معاه واتنهد بضيق. ده ايه الحظ ده بس يا ربي؟ في ايه مالك يا عم بلال؟ مالك كده مش على بعضك ليه؟ ولا عارف تتحكم في نفسك مع البت دي؟ بت ايه؟ بالتوتر اللي في عينك ده يا بلال، دي ست البنات. والله ما انا عارف ايه اللي بيحصل لي. انا زي المعمي ماشي ورا قلبي ومش عارف هيسوحني على فين ولا اخرتها ايه. بس كل اللي انا عارفه ان انا فرحان ومبسوط، مبسوط من قلبي كمان في قربها وفي الكلام معاه. يا رب بكره بقى يعدي بسرعه عشان شكلها وحشتني قوي كمان من دلوقتي. عدى يومين وكانت غايبه فيهم، مفيش اتصال ولا اي حاجه خالص، لدرجه ان بلال فقد الامل انها ممكن ترجع اصلا. كانت اعصابه مشدوده ومتضايق جدا. في يوم كان بيشتغل في الورشه بتاعته وعمال بيصلح العربيه، فجاه سمع صوت خطوات داخله عنده واتكلم بحده: سمير، لو جاي تخف دمك عليا في الوقت ده فانا مش فاضي خالص، وزق عجلك بقى وسيبني في حالي. سيبني، سامع ولا لا؟ السلام عليكم، انا مش سمير، انا حياة. اول لما سمع الاسم والصوت ساب اللي في ايده بسرعة وجري عليها وهو بيملي عينه منها. ست الحسن والجمال، ازيك عاملة ايه؟ انا الحمد لله بخير يا اسطى بلال، انت اللي عامل ايه؟ انا دلوقتي بقيت كويس جدا كمان. ايه الغيبة دي كلها؟ معلش انا عارفة ان انا اتأخرت، بس كنت مسافرة عند اهل ماما ومسكوا فيا اقعد معاهم كام يوم. المهم بقى، ايه نسيت العربية بتاعتي ولا ايه؟ ده انا ناسي كل حاجة ومش فاكر غير العربية بتاعتك اصلا. طب يلا بينا بقى نروح عشان تخلصها، ولا انت في ايدك شغل؟ وقتها رمى اللي في ايده: انا مش في ايدي اي حاجة، يلا بينا. ضحكت وهو كان واقف زي التايه في جمالها وفي تفاصيلها. لبس الجاكيتة بتاعته وراح معاها للفيلا، ولما وصلوا: ها بقى العربية هتخلص امتى ان شاء الله؟ والله يعني تقريبا 3 سنين كده. ايه 3 سنين؟ ازاي يعني؟ هو انت هتصنعها من الاول ولا ايه؟ بضحك معاك يا ست الهوانم كلهم. ابتسمت ودخلوا الفيلا. فجأة قابلهم واحد، اول لما شافها اتكلم بحدة: انت نهارك من اي البنيلة، انت ازاي تسمحي لنفسك ما ترديش على تليفوناتي كده؟ وكمان شايفك بتضحكي، يعني ايه مش في دماغك ولا ايه؟ مسكها من ايديها بحدة: ابعد ايدك عني يا فراس، انا لا طايقاك ولا طايقه حتى اسمع صوتك، وبعدين انت شفت ان انا مره واتنين وتلاته ما ردتش عليك، جاي لحد هنا ليه؟ ابعد عني بقى، كفايه. وانت ازاي تسمحي لنفسك ما ترديش عليا كده؟ قبل ما يكمل كلامه كان بلال ماسك ايده واتكلم بحده: ابعد كده ايدك الحلوه دي عنها عشان ما اجيبهاش نصين دلوقتي. انت ازاي تسمح لنفسك تمسك ايد انسه بالشكل ده؟ وده مين ده بقى ان شاء الله اللي بيتكلم بالنيابه عنك؟ مالكش دعوه يا فراس، وخد بعضك وامشي من هنا، والا والله العظيم هوديك في 60 داهيه. توديني في 60 داهيه؟ انت شكلك كده قرياني غلط خالص وما تعرفيش انا مين. انا فراس السكري وانت خطيبتي، سواء حبيتي ولا كرهتي. لا انا مش خطيبتك، دي كانت قرايه فاتحه بينك وبين بابا الله يرحمه، وبابا اصلا ما كانش موافق كمان ان هو يقراها معاك. انت اللي اجبرته لما هددته بان انت هتضيع منه الشغل،
وهو مات وخلاص ربنا يرحمه. اعتبر بقى ان قراية الفاتحة دي ماتت كمان معاه. انا ما بحبكش يا اخي، ابعد عني بقى، ولا انت ما عندكش دم؟ هتشوفي انا هعمل فيك ايه. ماشي يا حياة، اما وريتك ما بقاش انا، وصدقيني هخلي عيشتك كرب. مشي وهي دموعها نزلت على خدها، وبلال كان واقف بيحاول يتحكم في اعصابه والغضب بيطير من ملامحه. النطع اللي كان هنا ده خطيبك فعلا؟ لا مش خطيبي، ده بني ادم سائل، واديك شايف هو جاي هنا وبيهددني ازاي. ده مربيني الرعب اصلا. انا كمان تعبت بجد وما بقتش عارفه اعمل ايه. ودلوقتي انا خايفه منه جدا. ده لما بيقول حاجه لازم يعملها، يعني اكيد هيعمل حاجه وحشه. يا نهار مش فايت، اروح لمين يحميني ولا ينجدني منه بس دلوقتي؟ كانت عماله بتعيط وهو كان متغاظ جدا والغضب اتمكن منه. هو في ايه يا انسه؟ انا مش عاجبك ولا ايه يعني؟ مش عاجبك اللي واقف معاكي ولا شايفاني بضفاير وروج؟ يعني ايه؟ قصدك ايه؟ قصدي ان انا اللي هحميكي منه، ومش هخلي حد حتى يفكر ان هو يبصلك، وهخلصك من اللي اسمه فراس ده كفارسه تاخده، ومش هسيب اي حد يبصلك بصه مش عاجباكي او تخوفك. بجد هتقف معايا؟ ايوه طبعا بجد. انت ايه، مش شايفاني راجل يملى العين ولا ايه؟ كانت بصاله في عينه مكسوفه ومش عارفه تقول ايه. تعالي معايا يلا بسرعه. طب والعربيه؟ سيبك من العربيه وخليني في المكنه اللي معايا قصدي خليني فيكي، وبعدين ابقى اشوف العربيه بعدين. تعالي. اخدها ورجعوا الحرم من تاني. انت جايبني هنا ليه؟ انا مش فاهمه اي حاجه كده، ايه اللي بيحصل ده؟ انتي هتقعدي هنا لحد ما اعرف اخلصك من اللي اسمه فرس النهر ده. يا نهار ابيض عليك وعلى تشبيهك. كان هايم في ضحكتها اللي عامله زي الحان مقطوعه لبيتهوفن. سبحان الذي ابدع وصور. طب انت جايبني هنا ليه؟ هعمل ايه انا هنا بقى؟ هتقعدي هنا، بسيطه خالص. نعم، هقعد هنا بس ازاي؟ لا، انا لازم ارجع الفيلا بتاعتي تاني. ما ممكن يلاقيني هنا وساعتها ممكن اسبب لكم انتم مشاكل. وبعدين يعني هو احتمال يعني ما يعملش حاجة وبيهدد وخلاص. ترجعي الفيلا وساعتها بقى اللي اسمه فريسة ولا انا عارف كنيته ايه يرجع يضايقك او يعمل فيك حاجة. ده لما يبقى اسمي سوسة نسيبك في الخطر ده. تعالي معايا بس، انا عارف انا هعمل ايه. عايزك بس تثقي فيا. احتمال ما يعملش. طيب ولنفترض بقى احتمال عمل، ساعتها بقى ابقى فرحان بنفسي انا، صح؟ طلع بيها على بيتهم. كان شقة باين عليها انها متبهدلة شوية. معلش بقى، المكان مش قد المقام. ايه اللي انت بتقوله ده؟ تعالي ياما، تعالي يا حنان في ضيوف. طلعت امه وحنان اخته. الله، مين دي اللي انت جايبها معاك؟ دي مذيعة من قناة الCBC ولا عارضة ازياء ولا ايه نظامها؟ شكلها فعلا ياما يدي على مذيعات بسم الله ما شاء الله زي القمر. بس لا، دي مش مذيعة. انا هبقى ارسكوا على الحوار بعدين، بس انا هسيبها معاكوا امانة لحد ما انزل الشغل واجي. مش عايز اي حاجة وحشة تحصل، فاهمة يا حنان؟ سامعة ياما؟ الانسة حاجة مهمة. يلا بالسلامة. ما تقلقش يا ابني، كل حاجة هتبقى كويسة ان شاء الله. نزل وهي فضلت بصلهم متوترة جدا منهم، وحنان قربت منها. احنا لازم نبقى صحاب. تعالي كده وانت ريحتك حلوة وفهميني بقى قصتك ايه. قعدت حياة معاهم وحكت لهم كل اللي هي بتمر بيه والمشاكل اللي بتواجهها. يا عيني، صحيح شكلك حلو بس بختك قليل. ما تخافيش، بدل ما اخويا بلال قالك ان هو هيقف معاكي، محدش هيقدر يقولك تلت التلاتة كام. عدى اسبوع، كانت مرتاحة جدا وهي قاعدة معاهم، وحاسة باحساس حلو انها بتمر بتجربة لطيفة جدا. ناس طيبة بيحبوها وشايلينها من على الارض شيل. وفي يوم بالليل طلع بلال وكانت عينه اللي فاتحاه بصلها باعجاب كبير قوي، وهي كل مرة تشوفه تتكسف وما تنكرش انها حاسة باعجابه ليها. حطوا الاكل واكلوا، وفجأة شرقت. يا نهار ابيض، الصوص ده حراق قوي. صوص ايه يا اختي؟ هو احنا هنحط صوص في الاكل؟ ده اسمه دقة المسقعة وهي اللي حراقة شوية. انت غبية يا بنت انتي، هي دي تقدر تاكل حاجة حراقة يعني؟ ما انتوا عاملين لها مسقعة كمان عاملينها حراقة. ادالها المية وباين عليه القلق جدا، وكان مكسوف من اهتمامه ده، بس خرج تلقائي منه. وكانت حنان عمالة بتضحك. الله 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 الله، هو احنا وقعنا ولا ايه؟ يا اختي عليه ومحدش سمع عليه. بس يا بت، وقوم يلا عشان نعمل الشاي. قاموا هما الاتنين وهي بصت لبلال بكسوف. متشكرة جدا، بس يعني ما كانش لازم تتخض كده. انا لو ما اتخضيتش عليكي هتخض على مين يعني؟ اقصد يعني انت امانة عندي وانا لازم اخد بالي منك.
انت لطيف قوي يعني، شكلك ما يديش على كده. عشان خاطر ميكانيكي؟ طب على فكرة بقى، انا مهندس ميكانيكا، وكان زمان اشتغلت في مصانع وفي شركات، بس بقى قلة الحظ بتخلي الواحد يلطش في الدنيا. فضلوا يتكلموا مع بعض. هو انا ممكن اطلب منك طلب؟ اه طبعا، اتفضلي، انت تؤمري امر مش بس تطلبي. هو انتوا عندكوا هنا سطح؟ ايوه عندنا هنا سطح. اشمعنى يعني السؤال الغريب ده؟ هو في عمارة ما بيبقاش ليها سطوح؟ اصلا انا بحب السطوح قوي، عشان خاطر بيكون مني للسما كده على طول. طيب ناخد كوبايتين الشاي المظبوطين ونطلع انا وانتي على فوق، وعيشي حياتك بقى. وفعلا اخدوا الشاي وطلعوا على فوق، وهي كانت باصه للسما ومبسوطه جدا. يا خساره، القمر مش ظاهر خالص النهارده. كان باصص ليها وهي عينيها بتلمع على السما. مين قال ان القمر مش ظاهر؟ ده القمر ظاهر وظاهر وواضح قوي كمان، وبسم الله ما شاء الله كامل مكمل. ايه ده؟ طب هو فين؟ هتشوفيه. كفايه دلوقتي ان انا اللي شايفه. هو انا ممكن اسالك سؤال يا بلال؟ ولو ان انا مستغرب بقى اسم بلال ده، لان محدش بيناديني بيه كتير، بس قول يا ست الحسن والجمال. هو انت ليه ساعدتني؟ يعني ايه اللي يخليك تحط نفسك في الخطر ده مع اللي اسمه فراس ده يفرس بصراحة. وبعدين انا راجل قوي يعني، ما اقدرش اشوف واحدة ست في مشكلة او بتعاني من حاجة واحط ايديا في المية الباردة. وبعدين انت مش اي ست، انت بسم الله ما شاء الله ست الستات كلها. وبعدين كل ده هيتردلي؟ يعني انا عندي اخت بنت. يا سلام، ساعدتني علشان خاطر بس عندك اخت بنت؟ يعني مفيش اي حاجة تانية؟ وقتها وحاول يسير عليها ويستنصح عليها. حاجة تانية؟ حاجة تانية زي ايه يعني؟ وضحي كلامك، مش فاهم. وقتها ضربت رجليها في الارض بغيظ زي الاطفال. لا مفيش حاجة يا بلال، يلا بقى عشان ننزل، انا كده كده مش شايفة القمر. واقفين هنا بقى بنعمل ايه؟ مش قلتلك القمر ظاهر، بس هيجيلك وقت وتشوفيه. ونزلوا هما الاتنين، وهي دخلت على اوضتها على طول، وهو اتنهد بحزن. وبعدين بقى في اللي بيحصل ده. وتاني يوم الصبح كان بلال في الورشة بتاعته، وهي كانت نازلة مع حنان عشان خاطر يجيبوا طلبات للبيت. وبس يا ستي، هي دي قصتي. أنا مستنية العريس اللي يجي عشان خاطر ينتشلني من تحكمات أخويا بلال. أصلا بلال ده شديد قوي، وبيزعق وعصبي، ولسانه ده ما يقولش كلمة حب ولا كلمة حنينة أبدا. يا سلام، بلال معقول ممكن يكون كده؟ أيوة بلال كده. المهم، فجأة شافوا واحدة رايحة ناحية بلال واقفة بتتكلم معاه، وبغيرة كبيرة قوي حياة اتكلمت. هو ايه اللي بيحصل ده؟ في ايه؟ مين دي؟ دي بقى نجاة دي بقى بتموت في التراب اللي اخويا بيمشي عليه، بس هو مديلها الصابونة. ايه؟ يعني ايه مديلها الصابونة؟ يعني ما بيحبهاش، بس هي بقى رامية جتتها عليه. تعالي اما نروح نشوف رامية جتتها عليه المرة دي ازاي. وصلوا عندهم، وحنان اتكلمت بسخرية. ازيك يا نجاة، عاملة ايه؟ الحمد لله بخير والله يا حنونة، انت اللي عاملة ايه يا حبيبتي؟ انا كويسة زي ما انت شايفة. ايه؟ محدش يعني عاد بيشوفك؟ بطلت تعكسي في اخويا ولا ايه؟ انا بطل عاكس فيه؟ ده من رابع المستحيلات يا حبيبتي. بس انا كنت في خطوبة واحدة صاحبتي اليومين اللي فاتوا، عقبال خطوبتي على اخوكي بلبل بقى. ما تبطلوا كلام، ها؟ انتوا الاتنين، ويلا امشي يا نجاة روحي شوفي طريقك. وانت يا حنان كنت نازلة ليه يا اختي؟ كنت نازلة عشان خاطر اجيب فطار انا وحياة. على العموم احنا هنطلع، يلا بينا بقى يا حياة. يلا بينا؟ ازاي يعني؟ مش نقف نشوف الانسة ناوية على ايه مع اخوكي؟ اقصد يعني عشان خاطر لو في مناسبة ما بينهم قريب الواحدة تلحق تجهز فستان. بصت لها نجاة من فوق لتحت. والله ولو ان انت شكلك ما يديش ان انت شبهنا، ولا انت ممكن تفرحي لي بعينك اللي بتطق بالشرار دي. بس ادعي يا حبيبتي، ادعي بقى ان الحديدة تلين. ما تبطلوا بقى كلام تافه، وخدي بعضك وامشي يلا يا نجاة. وتاني مرة مش عايزة اسمع الكلام بتاعك ده في الحارة خالص، سامعة ولا لا؟ انا مش عارف والله انت هتشهري بحاجة عمرها ما هتحصل بينا ليه؟ عمرها ما هتحصل بينا؟ لا ان شاء الله هتحصل يا بلال او يا بلبل. مش بقولك الزن على الودان امر من السحر. يلا فوتكم بعافية. اخدت بعضها ومشيت، وحنان قاعدة بتضحك. يا حرام، البنت شكلها تتهبل. حرام عليك بقى يا بلبل، قصدي يا بلال، ما تلايمها معاها بقى. وبعدين المثل بيقول لك خد اللي يحبك وما تاخدش اللي انت بتحبه، ولا ايه؟ انا هعد لحد 3، لو ما خفتيش من وشي دلوقتي يا حنان صدقني هتشوف اللي مش هيعجبك ابدا. لا وعلى ايه؟ يلا بينا يا حياة. سحبت حياة اللي كانت عينيها متعلقة بعيون بلال، وكان باين عليها الغيرة والضيق والغضب منه، وهو كان عامل زي التايه
مش فاهم اي حاجة ولا عارف نظراتها دي معناها ايه. كان بلال في الشغل بره واتأخر لحد الساعة 11:30 بالليل. الكل كان نايم وهو رجع وتعبان جدا. لقاها لسه قاعدة في البلكونة فراح عندها. مساء الخير. ما ردتش عليه. انا بكلمك على فكرة، وبعدين انت لسه صاحية لحد دلوقتي ليه؟ معلش بقى يا بلبل، مش هعرف ارد عليك، اصل انا يا اخويا وقع على وداني. يخرب بيت الجنان ده، ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ اكيد اتعلمت الكلام ده من حنان اختي. لا والله جنان، يعني انت شايف ان انا مجنونة؟ ها صحيح، ما انت معاك العقلة اللي بتقولك يا بلبل ودلقة نفسها عليك. انا مش عارفة والله ازاي في واحدة تقبل على نفسها ترمي نفسها على واحد كده، حتى لو كانت بتحبه. الواحدة لازم يبقى عندها كرامة. ومين قالك اصلا ان انا مهتم بيها؟ هي واحدة مستغنية عن كرامتها عادي، خليني بقى انا في اللي كرامتها مخلية قلبي تايه ومش عارف يوصل لحل. قصدك ايه؟ وبعدين انت بتقرب مني كده ليه؟ هو في ايه بالظبط؟ كان بلال بيقدم خطوة كل شوية. مالك متوترة كده ليه يا بنت الناس؟ انت خايفة مني ولا ايه؟ هخاف منك ليه يعني؟ انا مش عايزك تخافي، انا همي كله ان انت تبقي كويسة وبخير وتبقي معايا مطمنة. بلال كلامك ده غريب قوي، انت بتقول ايه ولا هو في ايه بالظبط؟ انا ما بقولش حاجة، انا بقول ان انت ما تهتميش لنجاة دي خالص ولا تاخدي منها كلمة بجد. هي البنت بقالها شوية رامية نفسها عليا، هعمل ايه يعني؟ وانت رامي نفسك على مين بقى؟ ما انت عارفة انا رامي نفسي على مين، وعارفة انا هاوي مين وغاوي مين، وعارفة انا قلبي ده بيدق عشان خاطر مين. ده انا من اول ما عيني جت عليكي وانا حاسس ان انا ملكت الدنيا وما فيها، وحاسس ان انا مش عايز اي حاجة غير بس ان انت تفضلي معايا، اقصد تفضلي في امان. وبحمد ربنا ان انا كل يوم برجع من الشغل بشوفك وانا ماشي الصبح بصطبح بوشك اللي يخلي الواحد الرزق يجيله على طول. بص بقى من غير لف ولا دوران كتير يا بنت الناس، انا بحبك وبموت فيك ومش عايز اي حاجة غير انت بس تديني فرصة وتبص لبلال الغلبان اللي هيعافر في الحجر عشان خاطرك بس. يعني انت مستعد تعمل اي حاجة في الدنيا علشاني؟ انت لو قلتي لي اجيب لك لبن العصفور والله هجيبه وما هتأخر عنك لحظة واحدة. انت ما تعرفيش انت عندي ايه يا بنت الناس. فضلت بصاله على وشها ابتسامة مخلوطة ومليانة بالكسوف. طب خد بعضك وروح نام بقى. انام؟ ده انا بعد الابتسامة دي عمر ما هقدر اغمض عيني ابدا. يا سلام. طيب ما انتاش جعان؟ ده انا شبعت وشبعت وشبعت قوي كمان. بصت له ورجعت بصت للسما. برضو القمر مش موجود النهاردة. والله ده القمر موجود وموجود كامل كمان ومنور. الظاهر كده ان محدش بيشوف القمر الا انت. على العموم بقى تصبح على خير. اخدت بعضها ودخلت والفرحة مش سايعاها. اما هو كان زي المسحور اللي بيحلم ومش مصدق ان هي اديت له فرصة عشان يحب بجد ويتمسك بالحب اللي هو بيحبه ليها. عدى يومين، كانت النظرات ما بينهم فتحاهم جدا، وكانت حنان بتفضل تتكلم. يا خرجتيني على قلوب الحمرة اللي عمالة تجري في الصالة. وكان بلال يفضل يتكلم ويقولها تتكتم. وهم قاعدين في الصالة بيفطروا، فجأة سمعوا صوت صويت. بصوا كلهم من البلكونة ولقوا الورشة بتاعت بلال مولعة نار. نزلوا وهم عمالين بيصوتوا وكان كله خايف، وبلال حرج عليهم ما يدخلوش ويطلعوا تاني. حياة كانت عمالة بتعيط لأن بلال كان داخل على الورشة وهي فيها النار، وكانت عمالة بتصرخ لا يا بلال لا، بالله عليك ما تدخل يا بلال علشان خاطري بالله عليك. حياة يا حبيبتي اطلعوا فوق يلا، خديها واطلعي ياما انتوا وحنان، مش عايزكم تفضلوا هنا. اخدوا بعض وطلعوا وهي قعدت تعيط معاهم. يا رب يكون في عونك يا ابني، ده انت ما حلتكش في الدنيا للورشة دي، وبعدين مين اللي بيكرهك لدرجة انه يعمل فيك كده؟ تليفون حياة رن وردت وكان فراس. عجبك الشو اللي انا عملته يا حياة يا حبيبتي؟ اصل انا ناوي اعمل امر من كده لو ما رجعتش عشان خاطر نتمم خطوبتنا انا وانت. انا خلاص بقيت متأكد ان هما نقطة ضعفك، ارجعي احسن ليكي واحسن لهم. قفل في وشها السكة وهي قاعدة بتعيط وما كانتش عارفة تعمل ايه لحد ما طلع بلال بالليل وهو حاطط ايده على خده وبحزن كبير قوي. كل حاجة راحت، الورشة بقت رماد، رماد على الارض. مين اللي ممكن يعمل فيا كده؟ ده انا عمري ما اذيت حد ولا عمري كرهت الخير لحد، ده انا بقف مع الناس كلها. امه وحنان قعدوا يهدوا فيه وحياة بتعيط، وفجأة اتسحبت من جنبهم. مشيت بعد ما سابت ورقة في الأوضة وما حسوش بغيابها إلا بعد شوية. أمال حياة فين؟ دي دخلت الأوضة وما طلعتش منها. قامت حنان علشان تشوفها بس اتصدمت من الورقة اللي كانت محطوطة على السرير
واديتها لبلال. انا حبيتك وحبيتك بجد. انت اول راجل يحسسني ان انا اتحب لشخصي. انا وجودي معاك وخطر ليك وفراس هددني لان هو اللي عمل كده. انا بجد مش عارفة اقول لكم ايه. حقك عليا وانا قضيت معاكوا اجمل ايام حياتي وعمري ما هنساها. بحبك يا بلال. بلال اتصدم ودمعته نزلت على خده. وبعد مرور يومين عند حياة الباب خبط وهي قامت تفتح. خير يا فراس، عايز ايه؟ عايز ايه؟ هتعملوهم عليا ولا ايه؟ ما انت عارفة ان انا عايزك والنهاردة المفروض يبقى كاتب كتابنا، لان انا مش بتاع خطوبة ولا بتاع كلام فاضي من ده. على طول كده كاتب كتاب؟ بلال، اقصد يا فراس. لسه معلق في دماغك. طبعا كاتب كتاب على طول. ايه عايزة تهربي تاني؟ ده انا حرقت الورشة باللي فيها، وده طبعا قرصة ودن صغيرة، بس انا مستعد احرق بلال وامه واخته وبيتهم بالعمارة والحارة اللي هم فيها لو فكرت بس ان انت تمشي وتسيبيني تاني. سامعة ولا لا؟ بصراحة انا ما عدتش هسمع حاجة ليك. نعم؟ ازاي يعني؟ وبعدين مالك بتضحكي كده ليه؟ اظهر وبان عليك الامان. ظهر بلال وهو مع الضابط. احنا سمعنا كل حاجة يا فراس باشا، وبينا بقى على الاسم عشان خاطر ناخد الاجراءات المظبوطة معاك. يلا يا حبيبي، يلا يلا اللي تفرس انت وانت شبه فرس النهر كده. خد بعضك بقى واتكل على الله. انا خليت القانون ياخد مجراه في اللحظة دي ومرضتش اعمل فيك اي حاجة عشان خاطر ما بقاش انا الشخص المؤذي ولا كون زيك. بس انا كنت عايزك بس تحط حلقة كده في ودانك ان الحق بيتاخد على طول وبياخد الجايزة الاولى وبينتصر في النهاية. يلا امشي بقى في 60 داهية تاخدك وتاخد امثالك العرة. امشي واحسن لك تمسح اسم حياة من دماغك خالص. مشي وهو الغضب محاوطه وهي بصت لبلال وعينيها مليانة بالدموع. طب اللي بينتصر مع الحق ايه بقى في النهاية؟ اللي بينتصر مع الحق الحب، وعشان كده انا رديت عليكي لما اتصلت بيا وقلت محتاجة مساعدتي. اللي خلاني ارد عليكي بعد ما اخدت بعضك ومشيتي بالطريقة دي هو انا بحبك يا بنت الحلال والله. وانا بحبك يا بلال، بس احبك اكتر واكتر يا بلال لما تعملي العربية بتاعت ماما. بجد عيب عليك بقى، ده انت ميكانيكي فاشل قوي. اهي بدأت بعربية وانتهت باحنا هنركب العربية دي مع بعض ان شاء الله. يعني ايه؟ يعني انا هتجوزك يا بت في عينك يا بلال. بت دي دلع كده، ده الحب على الطريقة الشعبية. الطريقة الشعبية؟ ولو ان انا كده هحب منك اي حاجة، بس ما تحبنيش كده وتحسسني ان انا شبه نجاة. نجاة مين؟ نجاة دي ما تجيش فيك ربع ضافر اصلا. يلا نروح بقى عشان خاطر نكتب الكتاب بقى. مستعجل يا بلال؟ ده انا عمري في حياتي ما كنت مستعجل على حاجة قد ما انا كنت مستعجل على حبك وان انت تكوني معايا. انا بحبك قوي، وانا كمان بموت فيك. وبكده نقدر نقول النهاية السعيدة لأبطالنا اللي بدأت صدفة وانتهت بأجمل قدر رسمته ليهم الحياة. مهما طال الظلم الحق بينور، ومهما كان في كره الحب موجود بينور القلوب. الحب والحق والخير مش في الروايات بس، لأ وفي الحقيقة كمان. بس الإنسان عجول ومش صبور، لازم تصبروا دايما. ربنا دايما مع الصابرين بس لو صبروا. ودمتم بخير. وبكده نكون وصلنا لنهاية قصتنا النهاردة، ونقول وتوتة توتة توتة كده تخلص الحدوتة. توتة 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 وبتخلص الحدوتة. الشخص اللي بيحبك بجد هتلاقيه حريص جدا على زعلك، وقبل ما يزعل منك في أي موقف هتلاقيه بيعاتبك وبيخلق لك أعذار كتيرة جدا ويصدقها، ده لأنه مش عايز يخسرك. هتلاقيه عكس ناس كتيرة بتقفلك على الوحدة، ودول بقى ما بيعمروش في حياة حد لأن هم ما بيحسوش بغلطاتهم. والفئة دي ما بتعرفش تحب، هم بس بيبقوا معجبين في البداية، ومع أول مواجهة حقيقية لتقصيرك معاهم معدنهم الحقيقي بيظهر لك. أما بقى اللي بيحبك هيسامح وهيعذر مرة واتنين وتلاتة، وبيعرف يحط نفسه مكانك كويس جدا، وبيلتمس ليك أي عذر منطقي لكونه بيحبك ومش عاوز يخسرك. رحلة جديدة خلصت، ويمكن تكون الأحداث اللي فيها مرت علينا بسرعة، بس الأكيد إن كل قصة بنعيشها بتسيب جوانا بصمة خاصة وبتعلمنا حاجة جديدة عن الحياة أو عن نفسنا. أتمنى بجد تكون القصة دي عجبتكم واستمتعتوا بكل تفاصيلها معايا من أول لحظة لحد آخر كلمة. دعمكم ده هو اللي بيخليني أكمل وأقدم لكم كل يوم حكايات جديدة ومميزة
علشان كده لو استمتعتوا بالقصة دي وحسيتوا إنها لمستكم بأي شكل، ياريت تدعموا الفيديو ده بلايك كبير عشان يوصل لأكبر عدد من الناس اللي بتحب القصص الجذابة. وكمان أنا متحمسة أقرأ كل تعليقاتكم في الكومنتات. شاركوني إيه أكتر مشهد عجبكم في القصة، وإيه اللي حسيتوا بيه بعد ما سمعتوها. رأيكم وتفاعلكم ده هو وقودي اللي بيخليني أقدم الأفضل دايما. شكرا من كل قلبي لكل واحد كمل القصة معايا للنهاية، وأوعدكم قريب جدا هنرجع بقصة جديدة ومغامرة مختلفة تماما هتخليكم متشوقين من أول كلمة. لحد ما نيجي المرة اللي جاية طبعا هتوحشوني. سلام.